السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في صباح الكرة، صباح سعيد جميل جدا عليكم إن شاء الله، ودعواتنا ربنا يحفظ شعب مصر الطيب من وباء كورونا ويشفي كل مرض. بعد 24 ساعة بس من البصقة العجيبة المؤسفة من مصطفى محمد على حسام البدري المدير الفني السابق لمنتخب مصر في مباراة جابون ومصر، جماهير نادي جالاتا سراي قدمت امبارح فضيحة أكبر وأكبر وأكبر لمصطفى محمد. جماهير نادي جالاتا سراي نشرت على مواقعها وعلى صفحاتها صور وموضوعات عن سهرات مصطفى محمد، سهراته الحمراء، سهراته الحمراء مع أصدقائه المصريين وأصدقائه الأتراك في مدينة اسطنبول، سهرات حتى وقت متأخر من الليل، سواء في المقاهي أو المطاعم أو الأندية الخاصة أو المنازل. سهرات مصطفى محمد كانت السبب وراء هبوط مستواه وهبوط لياقته وجفاف أهدافه مع جالاتا سراي وتغيير سلوكياته سواء في الملعب أو مع المدربين أو مع حسام البدري. عشان كده نادي جالاتا سراي عرضوا للبيع وعرضوا للإعارة، خدوه، وبعتوا لنادي بوردو الفرنسي، لكن الصفقة ما تمتش عشان نادي الزمالك تدخل وأفشله. لكن جالاتا سراي عنده مصطفى محمد لمدة موسم كامل، دافع فلوسه مقدم، دافع الإعارة بتاعه موسم ونص، ما عداش منهم غير نص موسم بس، ومن حقه لغاية يونيو اللي جاي مصطفى محمد ما يقدرش يسيبه بعد ما دفع فيه 1.5 مليون دولار ما يقعوش على الأرض. إنما فاتح تريمي المدير الفني لنادي جالاتا سراي وجه إنذار رهيب لمصطفى محمد، إنذار رهيب باستبعاده من المباريات وخصومات ضخمة من فلوسه إذا تكرر منه السهر والانحراف اللي جماهير نادي جالاتا سراي فضحته. الجماهير نشرت كمان، بس المرة دي بقى مش الجماهير لوحدها، الجماهير والصحف نشروا صورة البصقة اللي وجهها مصطفى محمد على حسام البدري، وسخروا منه لدرجة ان واحدة من الصحف كاتبة عنوان بصقة أطاحت بمدرب. والجورنال تساءل هل مصطفى محمد كان عارف ان حسام البدري ماشي فبصق عليه وهو مطمن انه مش هيتعاقب؟ ما هو طبعا، ما هو عدى يومين على الواقعة ولحد دلوقتي مصطفى محمد ما تعاقبش ولا عقوبة. اتحاد الكرة الفاسد السافل ما وقعش على مصطفى محمد لحد هذه اللحظة اي عقوبة ولا ذرة عقوبة. الحمد لله ان ما كافئوهوش، الحمد لله ان ما راحش ضيف في قناة MBC ولا القاهرة والناس ولا اون تايم سبورت، القنوات الساقطة دي اللي بتحب قوي ترحب بالساقطين والسافلين. محمد زيدان مهاجم منتخب مصر بطل افريقيا 2010، محمد زيدان اللي فاز بالدوري العام مع نادي بروسيا دورتموند البوندسليجا، اخر بطولة فاز بيها نادي بروسيا دورتموند كان في وجود النجم المصري محمد زيدان. محمد زيدان قال بكل الوضوح والصراحة البصقة اللي وجهها مصطفى محمد لحسام البدري لو عملها في اي مباراة او اي ملعب في اوروبا مش هيشم تاني ملاعب كرة القدم. قبل ما نقفل موضوع جالاتا سراي اقول لكم ان كل اللي بيتقال عن عرض جديد من جالاتا سراي الى النادي الاهلي لشراء النجم المالي اليو ديانج او استعارته ده كلام غير صحيح، الموضوع اتقفل 100%. اليو ديانج موجود دلوقتي في باماكو مع منتخب مالي، وبعد ما تعادلوا امبارح 0-0 في اوغندا في مباراة لم يشترك فيها اليو ديانج، وهو يجي ان شاء الله القاهرة قريبا، لكن هو واخد اجازة لغاية يوم السبت. غدا بتعود الحياة إلى ملاعب كرة القدم في مصر. غدا بيعود نادي القرن بطل مصر الدائم النادي الأهلي إلى ملعبه إلى مختار التتش. غدا بيقود الجنوب إفريقي بيتسو موسيماني المدير الفني للنادي الأهلي أول تدريب للنادي الأهلي الفريق الأول لكرة القدم في الموسم الجديد. هتستغربوا لما تعرفوا إن 3 من اللي هيبدأوا التدريب بكرة مروان محسن والنيجيري جونيور أجاييه وناصر ماهر. 3 مؤكد مش هيكونوا في قائمة النادي الأهلي للموسم الجديد تمهيدا للبيع أو للإعارة، لكن وجودهم في التمرين ضروري
ضروري جدا، ولازم النادي الأهلي يدعوهم للتدريب، لأن النادي الأهلي لو ما دعهمش للتدريب وغابوا عن التدريب بسبب عدم دعوتهم، ممكن يقاضوا النادي الأهلي وممكن ياخدوا من النادي الأهلي فلوس. النادي الأهلي بيعرف قوي الأصول وبيعرف قوي العدل. هم كمان لازم يحضروا التدريب عشان ما يتعرضوش لعقوبات، لأنهم لحد دلوقتي لاعبين في فريق النادي الأهلي وبيحرصين انهم يحافظوا على حقوقهم المالية من الأهلي. لو غابوا عن التدريبات تتوقع عليهم خصومات. عشان كده مروان وأجاييه وناصر موجودين في تدريب النادي الأهلي، لكن لو استمروا في النادي الأهلي لغاية يوم 7 أكتوبر آخر موعد لموسم الانتقالات الصيفي، لو استمروا من غير ما يحصل لأي واحد فيهم بيع أو إعارة، هيكون الموقف صعب بس مع جونيور أجاييه، لكن الموقف هيبقى سهل مع مروان محسن وناصر ماهر، لأن الأهلي يملك حق قيد 3 لاعبين في قائمة الانتظار يبقوا على ذمته بس مش في قائمته لغاية موسم الانتقالات اللي جاي اللي هو الشتوي، لغاية يوم 31 يناير. يعني يقعدوا في الأهلي كمان 5 شهور بدون ما يشاركوا في المباريات وبدون ما يكونوا موجودين في قائمته، ولكن الأهلي يدفع لهم مرتبهم ويلزمهم بالتدريب زي ما هو يعوز. مروان محسن وناصر ماهر وجونيور أجاييه موجودين، لكن اللي غالبا مش موجودين سعد سمير ومحمد محمود والوافد الجديد الرائع مصطفى البدري. غالبا هيلتزموا مع ناديهم الجديد فيوتشر مستقبل وطن اللي خلاص مضوا معاه إعارة لفترات مقبلة. لما يبدأ التدريب لفيوتشر مع علي ماهر ال3 ينضموا إلى التدريب. إنما تدريب الأهلي النهاردة بيغيب عنه سبحان الله 13 لاعب. بيغيب عنه ال9 الدوليين من منتخب مصر، محمد شناوي وأيمن أشرف وعمرو سولية وحمدي فتحي وأكرم توفيق وحسين الشحات ومجدي قفشة محمد شريف وصلاح محسن. وبيغيب الدوليين الأجانب أليو ديانج مالي وميكي سوني موزمبيق وبيرسي تاو جنوب أفريقيا وعلي معلول تونس. 13 لاعب، نص الفريق دوليين وبيغيبوا عن الفريق. هو ده النادي الأهلي ما شاء الله. النادي الأهلي فريق الدوليين محليا، كل فريق عنده 11 لاعب يلعب بيهم، والأهلي عنده 13 دولي غير اللي ما انضموش لمنتخب مصر، سواء لغباء من الجهاز الفني السابق أو لأنهم مش في أحسن حالاتهم حاليا. ممكن العدد كان يوصل ل 16 و17 لاعب. لسه موقف مصطفى شوبير حارس المرمى الثالث معلق لحد دلوقتي بين الإعارة لفيوتشر وفقا لطلب النادي فيوتشر والاستمرار في النادي لو النادي الأهلي ما قدرش يجيب حارس مرمى. لكن النادي الأهلي بيجتهد جدا النهاردة وبكرة آخر فرصة لإنهاء صفقة حارس مرمى طلائع الجيش محمد بسام. محمد بسام مضى فعلا للنادي الأهلي تمهيدا لأن النادي الأهلي ياخد استغنائه من نادي طلائع الجيش. محمد بسام قدم للأهلي خدمة رائعة جدا، أكدت قد إيه إن هو نوعية ممتازة وقد إيه هو يستحق النادي الأهلي، زيه زي حسين الشحات ومحمود كهربا ومصطفى البدري، اللاعبين اللي بيضحوا عشان يلعبوا للأهلي. تصوروا محمد بسام بلغ إدارة نادي طلائع الجيش رغبته في اللعب للنادي الأهلي واستعداده للتنازل عن 2 مليون جنيه مستحقاته المتأخرة عند نادي طلائع الجيش، واستعداده للتنازل كمان على 3 مليون جنيه هيدهم له النادي الأهلي نظير التوقيع. يعني هيدي النادي طلائع الجيش 5 مليون جنيه من جيبه الخاص غير اللي نادي طلائع الجيش هياخده من النادي الأهلي. الحقيقة موقف في منتهى الروعة ومنتهى العظمة من محمد بسام، على ضوءه يستاهل انه ينضم للنادي الأهلي. خلاص يوم الجمعة الجاية مباراة مهمة جدا رغم انها مش مباراة كرة قدم، لكن مباراة بينتظرها جمهور الأهلي بشغف كبير جدا. مباراة كأس السوبر الإفريقية بين الأهلي بطل كأس الكؤوس الإفريقية والزمالك بطل دوري أبطال إفريقيا لكرة اليد. المباراة في صالة حسن مصطفى في 6 أكتوبر الساعة 7 مساء في كأس السوبر الإفريقية. الفائز بالمباراة هو اللي هيروح سوبر جلوب أو بطولة أندية العالم لكرة اليد اللي هتقام في قطر.
في حالة فوز النادي الأهلي إن شاء الله نجوم النادي الأهلي هيقابلوا زميلهم وحبيبهم الكبير قوي علي زين المحترف في نادي برشلونة الأسباني اللي هيشارك في البطولة. يعني هيبقى أهلي ضد أهلي لما يلعب الأهلي ضد برشلونة إن شاء الله. علي زين أول مصري يحترف في برشلونة الأسباني. نادي الأهلي لسه كسبان من 5 أيام بس كأس الكؤوس الإفريقية لكرة اليد في مدينة مكناس المغربية. الأهلي آخر مباراة رسمية بينه وبين الزمالك كانت نهائي كأس مصر لكرة اليد، والأهلي فاز ب4 أهداف مع الرأفة. الأهلي هيفتقد نجمه وهدافه محسن رمضان للإصابة، لكن هيضم بدل منه الكوبي أنخيل هرنانديز خصيصا لهذه المباراة. الاتحاد الأفريقي لكرة اليد اللي بكل أسف نائب رئيسه هو ممدوح البلتاجي لاعب الزمالك السابق. نائب رئيسه واحد من أسوأ الزملكاوية تعصبا وكراهية للنادي الأهلي. عموما ربنا يستر. الاتحاد الأفريقي اختار حكمين من تونس، سمير كارشن وسمير مخلوف لإدارة المباراة. الاثنين كانوا في القاهرة في مطلع العام الحالي في نهائيات بطولة العالم لكرة اليد، والاثنين أداروا خلال البطولة 5 مباريات ما كانش فيها ولا واحدة لمباراة مصر. الاثنين من أصحاب الخبرة الكبيرة لأن الاثنين شاركوا في بطولة العالم لكرة اليد في قطر 2015، ويومها لعبوا مباراة تشيكيا وروسيا المفاجأة كبيرة لما تشيكيا كسبت روسيا 32-30. يعني الاثنين عندهم خبرة دلوقتي. شوف 6 سنين بطولة عالم وقبلها قد ايه دوليين. الاثنين عندهم خبرة. بنتمنى ان ربنا يوفقهم ونتمنى منهم العدل بإذن الله. النهاردة صباحا معجزة حصلت، ودايما كل معجزات الرياضة للأهلي. ربنا يديم علينا نعمة الأهلي. معجزة الرياضة الجديدة اسمها هنا جودة. هنا جودة 13 سنة أصبحت أصغر لاعبة في تاريخ الكون تصل إلى المباراة النهائية لفرد السيدات لبطولة قارية. هنا جودة في نهائي فرد السيدات، خليكم فاكرين كلمة السيدات، نهائي بطولة السيدات، بطولة إفريقيا للسيدات. هنا جودة 13 سنة، عمر ما نهائي بطولة أوروبا أو آسيا أو أي قارة وصلت فيها لعيبة عندها 13 سنة. هنا جودة ابنة النادي الأهلي فازت النهاردة على دينا علاء مشرف، ابنة اللاعب الدولي السابق علاء مشرف اللي هو كان مشرف اللعبة في النادي الأهلي. دينا علاء مشرف هي المصنفة الأولى إفريقيا وتركت الأهلي عشان تحترف في أوروبا. هنا كسبت دينا علاء مشرف وعندها احتمال تلتقي في المباراة النهائية مع يسرى أشرف حلمي اللي هتلعب نصف النهائي مع مريم الهضيبي. يسرى أشرف حلمي أهلي، ومريم الهضيبي أهلي، ودينا علاء مشرف أهلي، وهنا هنا جودة أهلي، وكل الأربعة في نصف نهائي بطولة إفريقيا أهلي. ويطلع لطخ يقول لك الأهلي عنده إخفاقات على. عموما دينا علاء النهارده هنا جودة كسبت ابنة علاء مشرف. ممكن لو لعبت يسرى أشرف حلمي تكسب بنت نهال مشرف لأن يسرى أشرف حلمي ابنة أشرف حلمي لاعب الزمالك السابق، ونهال مشرف لاعبة الأهلي السابق. لو هنا جودة كسبت دي هتبقى كسبت بطولة إفريقيا وكسبت أسرة مشرف، أسرة عريقة جدا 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 في تاريخ تنس الطاولة المصرية، بداية من وفيق مشرف أحد الرؤساء الأسطوريين لتنس الطاولة، اتحاد تنس الطاولة، ووالدتهم ووالدة علاء ونهال كانت برضه لاعبة تنس طاولة كبيرة، وعلاء كان بطل مصر لفترة كبيرة، ونهال مشرف أكتر من سيطرت على بطولة مصر للسيدات. الحقيقة هنا جودة بتعمل تاريخ علشان نصفع وما نصدقش قد ايه اتحاد تنس الطاوله كان منهار لما ما سمحش ليها انها تلعب مؤخرا الشهر الماضي في دوره طوكيو الاولمبيه. هنا جودة لم سافرت ولم تلعب اي مباراه مع مصر. بسرعه نروح للفقره العالميه. والاتحاد البرازيلي لكرة القدم أكد أنه قدم كل الأدلة للاتحاد الأرجنتيني في المؤتمر الفني اللي قبل مباراة البرازيل والأرجنتين حول ضرورة منع 4 من لاعبي الأرجنتين من لعب المباراة لعدم التزامهم بالحجر الصحي. السلطات البرازيلية الرسمية وجهت تهمة التحايل والكذب في وثائق رسمية ل4 من لاعبي منتخب الأرجنتين اللي ملوا البطاقة الصحية عند دخولهم البرازيل
كذبا، وقالوا ان هم اخر 14 يوم ما كانوش في انجلترا وكانوا بس في الارجنتين وفنزويلا، وده كذب 100%. بعد ما السلطات البرازيليه اتصلت بسلطات المطارات في بريطانيا واخذت موعد سفر الاربعه، وتاكد ان هم كانوا في اخر 14 يوم في بريطانيا، مما يلزمهم بالحجر الصحي في البرازيل. الاتحاد البرازيلي ارسل الكلام ده للفيفا، والسلطات الصحيه ارسلت الكلام ده في الفيفا قبل ما الفيفا ياخد قراره في شان مباراه البرازيل والارجنتين، اللي الحكم اوقفها بعد 7 دقائق من بدايتها اول امس، بعد دخول السلطات الصحيه البرازيليه للملعب والمطالبه بسحب اللاعبين المطالبين بالحجر الصحي. وطاب صباحكم.